السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نكملو إن شاء الله لا كوليكسيون ديال ليكزامان 2019 سيسيون نورمال. ودابا حنا في لابارتي ATC، حنا دابا في لاطاش نيميرو 2 étude de la fonction FP2 اللي هي la fonction de l'amplification. Le schéma de l'étage FP2 est donné ci-contre. Il y a des schémas ديال les amplificateurs. Les amplificateurs opérationnels sont supposés parfaits. في هاد الشيما هادي عندي deux suiveurs. L'amplificateur A1 l'amplificateur A2 ce sont des suiveurs باش عرفناهم حيت عندي لا سورتي لي ديريكتومون لو في موان ما عندنا حتى شي ريزيستونس. دونك هذا المونتاج ديال السويفر معروف. الدور ديالو سي لادابتاسيون دامبيدونس او لا لانولاسيون ديال لو كورون اللي كاين هنا. دونك on dit toujours que le rôle ديال les amplificateurs c'est l'adaptation d'impédance. الملاحظة الثانية سي كو عندي في في بلس هنايا عندي لا طونسيون في ا اللي كنا ديجا حسبناها في لو بوين دو ويتستون. لا طونسيون في بي كاينه في في بلس ديال لامبليفيكاتور ا 1 و لا طونسيون في كما كتلاحظوا هو السهم غادي الفي ا. لا طونسيون في كاينه اونتر لا طونسيون في ا et la tension VB. Toujours V égale à VA moins VB. On dit la tension V2, il est qu'il y a la sortie de A1. La tension V1, il est qu'il y a la sortie de A2. Donc, on dit que le point, on dit la tension V1, le point, on dit la tension V2. On voit d'abord les questions. La question 33. Quel est le rôle des amplifications opérationnelles A1 et A2 montées en suiveur? Donc le rôle des suiveurs, c'est l'adaptation d'impédance. Sachant que V égale à V1 moins V2, montrez que V3 égale à R6 sur R5 fois V. Je vais le schéma. Là, comme vous voyez, la tension V égale à V1 moins VB. C'est la tension entre les deux tensions V1 moins VB. كيفاش قالوا بلي V كتساوي V1 moins V2. هنا لو مونتاج، هنا لي دو مونتاج سون دي مونتاج سويفور. غادي نخدمو نشوفو لومبليفيكاتور. هنا لومبليفيكاتور معروف ان في بلس كتساوي في موان. لومبليفيكاتور بويسك عندنا لي زومبليفيكاتور بارفي، دونك غادي نقولو بلي في بلس ايكال في موان. في بلس هنايا ايكال في بي، يعني حتى في هاد البوان راه عندي في بي. وإلا تبعنا هاد الخيط هذا هو اللي غادي لا سورتي. هاد في موان هي اللي غادي لا سورتي اللي هي في دو. يعني هنايا نقدرو نقولو حتى عندنا في بي، يعني في دو ايكال في بي. في دو ايكال في بي. هنايا هنا في هاد لومبليفيكاتور في بلس ايكال في موان، يعني هنايا في موان حتى هو راه كيساوي لا طونسيون في ا. هاد لا طونسيون في ا هي اللي غادي لا سورتي هنايا. عند بويسك عندي هنايا ان فيل يعني في هاد لا طونسيون اوسي عندي في ا. دونك هنايا في الشيما غادي نقول اللي باين عندي، غادي نقول بلي في ايكال في ا موان في بي. هي في ايكال في ا موان في بي. بويسك في ا هي في 1 و في بي هي في 2، دونك غادي نقولو في ايكال في 1 موان في 2. وهنا منين جابوها؟ واللي طلبوا منا اننا نحسبو لا طونسيون في 3. بالنسبه للامبليفيكاتور معروف باش نخدمو لامبليفيكاتور خصنا نحسبو في بلس، نحسبو في موان، ونديرو في بلس كتساوي في موان. بالنسبه لفي بلس هي هاد لو بوتونسييل، ها هو في بلس. الا بغينا نرسمو لا طونسيون في بلس غادي نرسموها توجور بارابور لا ماس بحال هكا. نرسمو في بلس بحال هكا، واحد السهم اللي غادي من هاد النقطه تاع لا ماس. دونك في بلس ناقص صفر هي في بلس. هي غادي نلاحظوا بلي في بلس هي لا طونسيون او بور دو لا ريزيستانس ار 6. كيفاش ممكن نحسبوا في بلس هنايا؟ غادي نديرو ديفيزور دو طونسيون. علاش غنديرو ديفيزور دو طونسيون؟ غادي نرسمو باغ اكزومبل واحد لو كورون. ها هو عندي لا طونسيون في 1، يعني كاين عندي واحد لو كورون هنايا، لو كورون اي. هاد لو كورون غادي يدوز من لا ريزيستانس ار 5. لو كورون اي بلس هنايا ايكال 0. لو كورون اي بلس ايكال 0، يعني ان الكورون اي اللي كاين هنايا غادي يدوز من لا ريزيستانس ار 6. دونك دو ريزيستانس
parcouru par le même courant. On dit la tension entre les deux résistances il y a V1. Donc tout simplement on va appliquer le diviseur de tension. On va dire que V plus égale à R6 sur R5 plus R6 fois V1. بالنسبة ل V-, هاهي V-, pour calculer le potentiel V-, il y a V3 sur R6 plus V2 sur R5, et là de la résistance R5. La résistance R5 alimentée par la tension V2. Donc V- égale à V2 sur R6 sur R5 plus V3 sur R6 مقسومة على 1 sur R5 plus 1 sur R6. من بعد غادي نديفلوبي لي دوز ايكواسيون وغادي نقولو بلي في بلس كتساوي في- ونحاولو نقلبو على لا طونسيون في 3. دونك هادشي اللي غادي نديرو في الجواب ديال لا كيسيون. ومن بعد غادي نقولو هنا في بلس إيكال في-، معناتها أن R6 على R5 بلس R6 فوا V1 كتساوي هادشي هذا، وغادي نخرجو لا طونسيون في 3. المهم من بعد لا ديفلوبمون V3 égale à R6 sur R5 fois V. On donne R6 égale à 100 kΩ. Calculez R5 pour obtenir V3 égale à 0,5 volts lorsque F égale à 2500 newtons. Donc on a tout simplement une application numérique. Il y a R6 à la V3 fois V. On va dire l'application numérique. On va le câble R5 égale à 2 kΩ. C'est-à-dire la résistance R5 égale à 2 kΩ. نكملو في la tâche numéro 3. وهاد المرة عندنا l'étude d'un filtre. Afin d'atténuer les perturbations électromagnétiques dues au secteur, le signal V3 est appliqué à un filtre dont la courbe de gain est donnée ci-dessous. Donc هذا هو الدياغرام دو gain. من هنا الدياغرام دو gain كيبان لينا بلي عندنا واحد لو gain ديال 20 dB، ان gain ديال 20 dB il est constant حتى لواحد لا فريكونس اللي كتسمى لا فريكونس دو كوبير، وبدا لو gain بدا كيهبط. دونك هاد الدياغرام الشكل ديال الدياغرام دو gain هو ديال فلتر باس با. يعني في هاد لا زون هادي عندي لي فريكونس كيترافيرس، يعني هاد لي فريكونس كيباس في هاد لا زون هادي هي لا بوند باسونت، وعندي اون اتينياسيون يعني باش ما زدت لا فريكونس هنايا، باش ما زدت لا فريكونس الا و لومبليتود ديال السينيال كيهبط. دونك هذا الدياغرام دو غان ديال فلتر باس با. هنا قالنا on suppose que la perturbation peut être considérée comme un signal sinusoïdal de fréquence 50 Hz et que le signal utile est un signal à faible variation. Question 36. Relevez sur la courbe le gain maximal et la fréquence de coupure à moins 3 décibels. Donc هنايا من لا كورب لو gain maximal كما كتلاحظوا هنايا لو gain هنايا طلبوا منا نحسبوا لو gain maximal و لا fréquence à moins 3 décibels. غادي نشوفوا هنايا لو gain maximal باين هذا هو لو gain maximal هنايا هو 20 décibels. في لا فريكونس دو كوبور لو gain كيهبط بموان 3 décibels. دونك في لا فريكونس دو كوبور le gain أولا le gain ديال la fréquence de coupure égale à quoi? Égale au gain maximal moins 3 décibels. Le gain de la fréquence de coupure égale à le gain maximal moins 3 décibels. Donc هاهي 20 هذا هو le gain maximal ديالي هو 20 moins 3 décibels هي شحال؟ هي 17. دونك غادي نحسب هنايا 15 16 17 يعني هنا ناخد المسطرة ديالي. دونك خديت لو غان ماكسيمال اللي هو 20 نقصت منه 3 ديسيبل اللي هي 17 وغادي ناخد هاد البوان. يعني هنا في هاد لو بوان هادي هي لا فريكونس دو كوبور ديالي اللي هي هنايا. غادي نحسب لي بوان اللي عندي هنايا، عندي 1 2
3 4 5 6 7 8 9 10 هرتز، يعني هادي هي 6 هرتز. دونك لا فريكونس دو كوبور ديال هاد الفلتر هي 6 هرتز. اشنو كنقصدو بلا فريكونس دو كوبور؟ لا فريكونس دو كوبور هي لو بوين او لي طونسيون كومونس اتونيي. يعني هنا كما كتلاحظوا عندي هنا لو غان ماكسيمال، يعني كاع هاد لي فريكونس اللي كاين هنايا peuvent traverser le filtre facilement، يعني غادي يدوزو ما كاينش حتى شي مشكل. ولكن انطلاقا من هاد لا فريكونس دو كوبور غادي تبدا عندي اون اتينياسيون، يعني كاع هاد لي سينيو اللي عندهم لا فريكونس كبر من 6 هرتز غادي تلقى بلي لومبليتود ديالهم غادي يبقى غادي وكينقص. وممكن ترجعوا للدرس ديال لي فلتر اللي كاين في لاشين، وراه مشروح فيه هاد اللي في هاد الدروس هادو كاملين. كيسيون 37 دو كيل تيب دو فلتر ساجيتيل؟ باس با، باس هو و باس بوند. هذا جاوبنا عليه. الشكل ديال الدياغرام دو غان هو ديال الفلتر باس با. Question numéro 38. Calculer l'amplification V4 sur V3 pour F égale à 0 Hz, sachant que le gain égale à 20 dB pour F égale à 0 Hz. Donc, نحاول نعرفو بعدا اشنو كنقصدو ب V4 sur V3. L'amplification اللي طالبين منا هي V4 sur V3. وعندي هنا لا فونكسيون ديال الفلتراج. عندنا واحد لو فلتر اللي عنده لا طونسيون دونطري هي V3 و لا طونسيون دو سورتي هي V4. طلبوا منا هما V4 sur V3. V4 sur V3 représente la fonction de transfert de ce filtre. كي إلا رجعتو للكور ديال لي فلتر غادي نلقاو بلي باش نحسبو لو غان كاينه واحد القاعده اللي هي ان لو غان اون ديسيبل. كيفاش كيتحسب لو غان اون ديسيبل؟ هو 20 لوغ لو موديل ديال لا فونكسيون دو ترانسفير V4 sur V3. في السؤال هما طلبوا منا اننا نحسبوا لو غان في 0 هرتز. 0 هرتز وقالوا لنا بلي ا 0 هرتز لو غان ديالنا ايكال 20 ديسيبل. كما كتلاحظوا بلي عندي 20 لوغ هاد لو موديل ايكال 20 ديسيبل. اشنو معنيتها؟ ها هي 20 كاينه عندي هي هادي، معناتها ان اللوغاريتم ديال V4 sur V3 ايكال 1. ومعروف ان العدد الوحيد اللي اللوغاريتم ديالو كيساوي 1 هو 10. اللوغاريتم ديال 10 ايكال 1. دونك V4 sur V3 ايكال 10. هكا باش كنحسبو l'amplification. La question 39. On déduire la valeur de V4 lorsque V3 égale à 0,5 volts. Donc هنايا عندنا une application numérique. عندنا V4 على V3 كتساوي 10. مطلوب منا أننا نحسبو V4 إلا كانت V3 كتساوي 0,5. دونك تو سامبلومون هنايا غتولي عندي هي 10 هي 10 فوا 0,5 هي 5 فولت. La tâche numéro 4. Étude de la fonction FP4. On utilise un convertisseur analogique numérique pour convertir la tension V4, image de la force F, en un signal numérique. On donne l'expression du nombre n, résultat de la conversion, n est à la sortie, en fonction de V4 et de quantum, comme suit. n égale à V4 sur Q. يعني عندنا un convertisseur analogique numérique qui va convertir la tension V4 en un nombre binaire اللي هو n. شنو هي la relation entre le nombre binaire ou la tension V4 هي هادي n égale à V4 sur Q. Q s'appelle le quantum. La question 40. Sachant que n égale à 200 pour V4 égale à 1 volt. 200 هادي قلنا حنايا ان نومبر بينير، ولكن ان كتكون اون ديسيمال. يعني هاد لو نومبر بينير اللي كنلقاو كنحولو للديسيمال، يعني 200 هنا راه بالديسيمال. n égale à 200 pour V4 égale à 1 volt et que n maximal égale à 1023. يعني اقصى عدد ممكن يوصل لهاد لو نومبر بينير هو 1023. Calculer la valeur pleine échelle PE
défini par PE égale à Q fois N max plus 1. دونك هنايا ديجا عطاوكم هما العلاقات في لو كونفرتيسور. ممكن ترجعوا للدرس ديال لي كونفرتيسور انالوجيك نيميريك في لاشين. دونك هنا اون سامبل ابليكاسيون نيميريك. اشنا هي لا طونسيون بلان ايشيل؟ لا طونسيون بلان ايشيل سي لا طونسيون ماكسيمال اللي كيقدر يوصل لها الكونفرتيسور، اللي كيقدر يكونفرتيها الكونفرتيسور. هذا سي ان كونفرتيسور انالوجيك نيميريك، يعني لونطري عندي اون طونسيون انالوجيك، لا سورتي عندي ان نومبر بينار، ان نومبر نيميريك. العلاقة معروفة PE égale à Q fois N max plus 1، يعني 1023 plus 1 هي 1024 fois Q اللي غادي نحسبوها انطلاقا من هنايا. عندي N est égal à 200 V4 égale à 1 وغادي نحسبو PE tout simplement. Calculer la résolution numérique N du CAN. La résolution c'est le nombre de bits. Le nombre de bits c'est-à-dire شحال من بيت اللي ممكن يكون عندي، شحال من بيت اللي كيخدم به هاد الكونفرتيسور. باغ اكزومبل حنا عندنا 200، قلنا حنا 200 راه بالبينار، يعني نورمالمون هاد ان راه سيت اون سويت دي 0 اي دي 1، سويت دي 0 اي دي 1 بحال هكا، غير حنا حولناها للديسيمال. دونك السؤال ديالهم لو نومبر دو بيت، يعني لا سورتي شحال كيكون فيها من بيت في التوتال، يعني من لو بيت دو بوا فيبل حتى لو بيت دو بوا فور شحال كيكون عندي من بيت في التوتال. هادي ممكن نعرفوها من هنايا. عندنا لا فالور ماكسيمال هي 1023، هادي هي لا فالور ماكسيمال 1023. شحال غادي خصني من بيت باش نروبريزونتي 1023؟ دونك العلاقة معروفة وهي 2 على بويسونس n، سي 2 على بويسونس n. عندي 2 على بويسونس n اللي خصها تساوي ليا تقريبا 1023 أولا تفوت 1023، تكون ماجوري 1023. وهاد n هذا غادي نلقاوه إلا حسبتو بالكالكولاتريس غتلقاوه هو 10، n إيكال 10. 2 على بويسونس 10 هي 1024. دونك à l'aide ديال 10 بيت غادي خصوني 10 ديال لي بيت pour représenter هاد 1023 نومبر. 2 على بويسونس 10 هي 1024. إلا درنا 9، 2 على بويسونس 9 هي 512. دونك 9 ديال لي بيت يلا كيقدروا يريبريزونتيو 512 الشيفر، ولكن 10 ديال لي بيت ممكن يريبريزونتيو 1024 وحنا يلا عندنا 1023. دونك لا ريزوليسيون سي 10 بيت.